اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل غدانا. هنا بقى معايا سمك بلطي كده. اهم حاجه لما تجيبي السمك بتاعك بقى اي نوع سمك يعني انت عايزاه، اهم حاجه ان انت تجيبيه طازه وحلو. يعني تحطي ايديكي تدوسي على السمكيه كده تبقى ناشفه معاكي، ايديكي ما تدخلش لجوه كده. لو ايدك دخلت لجوه في السمكيه كده تبقى هي مش طازه، تبقى كده عينيها بتلمع وتبقى زي العسل. خلاص بقى ايه، جبت السمك بتاعي وغسلته كده بس ما فتحتش بطنه. انا ما فتحتش بطنه ليه؟ عشان هو مبطرخ، فايه مش عايزه افتحه يعني. عشان كده لما بيكون السمك بتاعي مش مبطرخ بروح فاتحه بطنه. خلاص بقى انا ايه، بمسك السمكيه بتاعتي كده بغطيها بالرده كلها كده. وطبعا مسخنه بقى الصواني بتاعتي كده، يعني مولعه العين البوتاجاز على اعلى حاجه. وسخنت الصواني دي كويس جدا قبل ما احط السمك. لو انا ما سخنتش الصينيه بتاعتي وحطيتها وهي بارده كده السمك بتاعي يلزق مني. انا رشيت رشه رده بسيطه كده على الصينيه، برضو بتخلي ان السمكيه بتاعتي ما تلزقش. خلاص بقى بصوا اتشوى من الناحيه دي كده بروح قلباه. هو ما بياخدش وقت، يعني هو السمك ما بياخدش 10 دقايق على بعضها. يعني هو ايه، سهل كده وسريع. وبصوا طعمه بقى بيبقى مسكر وزي العسل، هيعجبكم ان شاء الله. انا بقى ايه، بقلب كده كل السمك بتاعي واسيبه بقى ايه يتشوى ايه على راحته كده. طبعا ايه على اعلى درجه حراره زي ما قلنا. انا برضو حاطه الصينيه التانية دي عشان ننجز يعني ايه في الوقت. خلاص بقى اللي بيتشوى كده بروح مطلعاه وبعصر عليه ليمون وهو سخن كده. انا خلاص بطلع كده ايه كل اللي بيتشوى بروح مطلعه. لو في حاجه عايزه بقى ايه سوا شويه بسيبها، يعني ايه لحد ما اظبطه كده يسويه كويس جدا. وصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. خلاص بقى ايه هسيب الباقي ده يتشوى لحد ما يخلص وبعد كده هطلعه. خلاص بقى ايه السمك بتاعنا اتشوى بقى زي العسل. انا هنا بقى معايا معلقه هريسه شطه ومعايا توم وقرن فلفل وعود كزبره وعود شبت وعود بقدونس. هدق ده كله في الهون كده وايه ونعمل بقى التتبيله بتاعتنا. انا هنا برضو غسلت شبت وكزبره وبقدونس عشان نعمل حبه سلطه، وطماطم وقشرت بصلايه عشان السلطه. وظبطتها كده. هنا بقى خلاص بقى التتبيله بتاعت السمك بتاعي انا عصرت عليها ليمون وحطيت عليها كمون ورشه كزبره ناشفه. ما حطيتش اي حاجه تانية. وظبطت طبعا الملح بتاعها، يعني الملح ايه خليته مظبوط. طبعا ايه بتظبطي الملح بتاعك عشان السمك بتاعك ما يبقاش عادب، يعني بتظبطي الملح بتاعه. انا ايه بشرب بقى السمك بتاعي كده وهو يعني انا بعمل التتبيله دي كده وهو سخن، عشان يتشرب بقى كده من التتبيله دي بيبقى بصوا طعمه مسكر وزي العسل. التتبيله بصوا دي تحفه جدا، هتعجبكم ان شاء الله لما تجربوها. خلاص بقى شربت السمك بتاعي كده. وهنعمل بقى طبق سلطه خضراء كده وبس كده. مش هعمل بقى رز ولا اي حاجه، احنا عايزين ناكل بالعيش كده لان بقى لنا مده ما اكلناش سمك فايه كنا زهقانين بقى من الاكل. خلاص بقى بصوا السمك يفتح النفس. وعملت طبق سلطه بقى خضرة كده بصوا الجمال. وهناكله بقى بعيش النهارده. وده كان غدايا النهارده. ما تنسوناش بقى بالاشتراك وكومنت حلو منكم واللايك بتاعكم الجميل. وخشي بقى اشتركي في القناه يا ست الكل، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.